خاصك بغاسلي 2 مليون وصافي. مرحبا. نجيبوه لك احبيبتي نجيبوه لك. بغينا نسولو بك لوجه الله، بغينا غير نسولو. هادي ساكوت 300 يورو، 310 اورو اللي هي 3100 درهم. 62 الف ريال، 3100 درهم اللي هي. مرحبا خويا عمر، جايين نشوفوك، جايين نشربوا قهوه. ياسين طيح الضحكه خليتيه يمشوا. مرحبا خويا، الله يخليك الوالد، الله يسلمك، شكرا. شنو سيدي؟ خليتي الضوء قيله مشعل من قبيله. عليها. ها نتوما البنات، جيسبيغ دابا يكون كيبان لكم مزيان. فبالنسبه لهاد السنيسله كتبقى 3100 درهم، 3100 درهم وبيان 300 يورو اللي هي 310 اورو. فوالا 3100 درهم هي 62000 ريال. ايوا عطينا كاينه هادي، شوفوا معايا هاد السنيسله 3500 درهم ديال رافينيتي، 3500 درهم، 3500 درهم اللي هي 350 اورو اللي هي 70000 ريال. شوفوا معايا ميلونجي ما بين الذهب الابيض والصفر، 3500 درهم بيان 350 اورو. اميره في حجابي، الله يكبر بك حبيبتي، ميرسي. 3500 درهم اللي هي 70000 ريال، 3500 درهم اللي هي 350 اورو، 70000 ريال هي 3500 درهم، 3500 درهم بيان 350 اورو، 3500 درهم. فوالا حمزه خويا هادو 12200 درهم، 1,044,000 ريال، 1,044,000 ريال. نور الصباح، الله يكبر بك حبيبتي، ميرسي. راه كتحمق لي خطك حبيبتي. كاينه هادي 2600 درهم، 52000 ريال. هدى سليم حبيبتي، اينا وحده راه باين. ها نتوما شوفوا، غنبقى ندير لكم غير بحال هكا، بحال دابا هادي هكا غتجي مثلا. جوجو منصر 3300 درهم، 3300 درهم هي 66000 ريال. فوالا 2600 درهم، 52000 ريال اللي هي 260 اورو. ريان دامز بس واتساب. جوهرات السهرة هادو بثلاثة 12200 درهم، هذا بوحدو 7600 درهم. كاينه هاد السنيسله دو فيتا، وي كيجي غزال بزاف، سورتو هاد لو فير ça coûte 8000 dirhams ou bien 800 euros. هندا نفيس، هانتي اختي هاود هذا 2800 درهم، 56000 ريال. كاينه هاد السنيسله ديال الشوبر 2800 درهم. هانتوما تبارك الله كلشي غزال، حتى اللي كتقدم غزاله. ربي يخليك ام نضال، ميرسي حبيبتي. فوالا فوالا كتبقى لكم 2800 درهم هي 56000 ريال، 2800 درهم بيان 280 اورو. كاينه هادي دايره 1500 درهم، 30000 ريال، 1500 درهم. فوالا
كتبقى لكم هذه 1500 درهم اللي هي 30000 ريال. 1500 درهم 250 اورو اللي هي 150 اورو. 30000 ريال. كاينه اوسي هذه ديال الرافينيتي كتبقى لكم 1800 درهم. 1800 درهم 1800 درهم. وريني شي حاجه ديال لي ولا سليم واش فليشان حبيبتي كاينين انا نوريها لك. 1800 درهم ou bien 180 euros 180 euros. Voilà. ريان دانس كيف قلت دوز الواتساب. ما انا ما نعرفش، ما نقدرش نقول لك شي حاجه وما ما عنديش بور لانستون. بلوكيتي شي حاجه خايبه. 1900 درهم انت كتوجي اللي هي 190 اورو واللي هي 38000 ريال. 1900 درهم 1900 درهم اللي هي 190 اورو. 38000 ريال. 1900 درهم 38000 ريال. اكرامي تا حبيبتي سور كوموند بيرسوناليزاسيون سور كوموند. الا بغيتي ديزي لي واتساب راه لو نيميرو دو تليفون ايبانغلي في لي كومونتير نجيبوها لك افيك بليزير. 1900 درهم اللي هي 190 اورو اللي هي 38000 ريال. كاينه هاد السنيسله كتبقى لكم 1500 درهم ou bien 150 اورو. شي حاجه كتشد لي بحال كنتف 1500 درهم اللي هي 30000 ريال. الله يبارك فيك وزماياج. داكور جميله لولا غير خليكم معايا. فبالنسبه لهادي كتبقى لكم غير 1500 درهم 150 اورو اللي هي 100 اللي هي 30000 ريال. 1500 درهم. شوفوا معايا هادي فيها خميسه 3400 درهم اللي هي 68000 ريال. غزاله البنات. السنسله صحيحه. البوندونتيف اوسي والله الا صحيحه. ما تبانش لكم كتقولوا راني كندير لها هكا. ندير غسله شاني فاشي فلوغ ساكوت 7600 درهم. 7600 درهم هذا بوحدو. 7600 درهم بوحدو. مي لاباك ديالو كيبقى 2500 درهم اللي هي 50000 ريال. بجوج بهم كيبقاو بمليون و100 درهم 10100 درهم. هادي كتبقى لكم 3400 درهم اللي هي 340 اورو. فوالا. كاينه اوسي هادي البنات هي ديال الخميسه. السنسله ديالها غزاله جادور. هاد السنسلات كتجي باينه ودايره غير 3000 درهم البنات. يلا غير اللي ما بغاتش دير سلسله باينه بالبوندونتيف ديالها 3000 درهم. شوفوا معايا البوندونتيف راه كبيره. 3000 درهم بيان 300 اورو اللي هي 300 اورو. 3000 درهم. كاينه هادي 2600 درهم 2600 درهم. واحد لا بريونس فيها البنات خطير. 2600 درهم هي 52000 ريال. غزاله البنات هادي وباينه عاطيه العين. 2600 درهم بيان 260 اورو 260 اورو اللي هي 32000 ريال. زعما 52000 ريال. 2500 درهم
باس لي فيهم ثقال وخفاف بيان سور نجوى حبيبتي. هذا كيبقى لكم كتبقى لكم باردون 2600 درهم اللي هي 52 الف ريال 2600 درهم بين 260 اورو. رانيا رجع حبيبتي ما لناش داك لو موديل 2300 درهم 2300 درهم. Très bien. 2300 dirhams bien 230 euros اللي هي 230 اورو 2300 درهم. صح رزناتي غير خليكم معايا البنات. بونجورني تري بيان ميرسي نزار. نجوى لاش باسي بيان سور نجوى راه اي حاجه فيها الثقل والخفاف. الفين كليف يعني هادوك اللي كيمشيو بالموديل اي حاجه فيها الثقيله الخفيفه على حسب كل حاجه خدمتها. هذه كتبقى لكم البنات 2300 درهم و بيان 230 اورو اللي هي 46 الف ريال. اي فوالا كاينه هذه كتبقى لكم غير ب 1000 درهم البنات 1000 درهم اللي هي 20 الف ريال. ثمن جد مناسب ديال الكراند كوفي. كاينه هذه كتبقى لكم نسين هادي 1200 ولا 2200 2000 وقيله 2200 درهم اللي هي ب 40000 ريال. وزيد دوني فاس فؤاد مريم نديال هنايا حبيبتي جو بونس من لا كونيكسيون قربت 7 عاود 2200 درهم بيان 220 اورو اللي هي 44000 ريال. كاينه هاد سنيسلا 2400 درهم اللي هي 48000 ريال. ناديه محاسن كلشي زوين تيحسن منوره بوجودك حبيبتي ناديه ميرسي. هشام انت اكثر مني هما انا راني كندير بعدا شي حاجه. ميرسي زكريا. فهادي كتبقى 2400 درهم ou bien 240 euros اللي هي 48000 ريال. les faire que vous avez autour du cou s'il vous plaît. Rachida Hniziz ou bien bon ça coûte 8000 dirhams ou bien 800 euros اللي هي 800 اورو اللي هي 160 الف ريال. هذا كيبقى ب 8000 درهم. ادم ça coûte 10100 dirhams 10100 درهم بجوج. la bague et le bracelet ça coûte 2100 dirhams 10100 درهم 10100 درهم. فوالا بالنسبه لهذه في كتبقى لكم 900 درهم اللي كيسير هذه 900 اللي هي 18000 ريال 900 درهم 900 درهم. فوالا 18000 ريال بالنسبه لهاد السنيسله 18000 ريال. اعطيني لي مارياج حداك مريم اي فوالا لي في ديك 3 شحال سا كوت 12200 درهم 12200 درهم. هادو بثلاثه 12200 درهم اللي هي فوالا راشده جبت لي لي مارياج. هند نفيس اما شويه ولا والو. بون انا غنوريكم البنات لي مارياج. بالنسبه للاخت اللي بغات مارياج ديال البنانه مريم اجي شوفي هذا شحال داير نصف هذا ما فيهمش الاسمين.
كاين هذا البنات كيبقى لكم 3200 درهم، 64000 ريال، 3200 درهم. سولي 3200 درهم اللي هي 320 اورو. 3200 درهم اللي هي 320 اورو. 3200 درهم اللي هي 320 اورو. كاين هذا البنات بون شوفي هذا شحال. كاين هذا كيبقى لكم 3200 درهم. تحياتي الاكرام الدريسي من مدينه فاس حتى للدنمارك. فوالا هند نفيس عافاك حبيبتي، قولي لي واش دابا شويه مزيان ولا لا. اي فوالا فهذا كيبقى لكم 3200 درهم اللي هي 64000 ريال، 3500 درهم، 3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 350 اورو واللي هي 3500 درهم. حسنا حبيبتي 4300 درهم 86000 ريال. عزيزه وسي 4300 درهم اللي هي 86000 ريال. هند نفيس حبيبتي مقدره الريزو من الويفي مشكل. بالنسبه لهاد لابا كيبقى 3200 درهم. فوالا ميرسي هندا. 3200 درهم اللي هي 3200 درهم بيان 320 اورو اللي هي 320 اورو. 64000 ريال. كاين هذا كيبقى 3600 درهم 72000 ريال. 72000 ريال اللي هي 3600 درهم اللي هي 360 اورو. ليماج فلو كيبان نديرو اكسبير ديال الحفظ نشونجي عاود. بون جيسبر دابا يبان لكم مزيان. هذا ديال 3600 درهم 72000 ريال. 3600 درهم اللي هي 360 اورو اللي هي 72000 ريال. 3600 درهم بيان 360 اورو. 3600 درهم 72000 ريال. 3600 درهم هي 360 اورو. 72000 ريال. 3600 درهم. 3600 درهم 360 اورو. حفصة داكور حبيبتي. Merci pour le commentaire et pour la remarque. تحياتي للبنى من تونات. جميلة فاك جميلة المجناوي حبيبتي ساكوت 800 درهم 8000 درهم 160000 ريال. 160000 ريال. مرحبا بك إكرام الدريسي مرحبا. 3600 درهم اللي هي 360 اورو. 72000 ريال. فوالا اي كاين هذا كيبقى لكم 2400 درهم اللي هي 48000 ريال. 48000 ريال. قلت ساعه نهضر 8000 درهم 160000 ريال. جميله حبيبتي 8000 درهم اللي هي 160000 ريال. 2400 درهم بالنسبه لهاد لاباغ. 2400 درهم بيان 240 اورو 240 اورو اللي هي 48000 ريال. 2400 درهم
كاين هذا 2700 درهم اللي هي 54,000 ريال. 2700 درهم اللي هي 54,000 ريال. 2700 dirhams bien 260 euros. فوالا 54,000 ريال هي 2700 درهم. كيجي غزال البنات حليلو في البيسه. دايوغ هادو اللي كنوريكم دابا راه هما اللي خارجين دابا، هما اللي دارجين في لامود. هذا كيبقى 3100 درهم اللي هي 62,000 ريال. 3100 درهم اللي هي 310 اورو، 62,000 ريال. كاين هذا كيبقى لكم 2600 درهم اللي هي 72,000 ريال. 2600 درهم او بيان 260 اورو، 72,000 ريال. جبتينيش 2600 درهم اللي هي 260 اورو واللي هي 52,000 ريال. ياسين عطيني حلقات مدورين بحال هكا غير وحدين كبار. واضحه شغيته غالي حبيبتي، غير كتوصل هاد الوقيته الصوره ما كتبقاش واضحه. 2600 درهم اللي هي 260 اورو، 52,000 ريال. 2600 dirhams bien 260 اورو. كريمه بوطالب بوجودكم حبيبتي، الله يكبر بك. سعيده حبيبتي كاينين هادو دايرين 1400 درهم، 28,000 ريال. 1400 dirhams bien 140 اورو. ما عرفتش واش هادو اللي بغيتي ولا لا. بخيت البغاس حبيبتي 7600 درهم، هذا كيبقى لكم 152,000 ريال. 7600 درهم. بالنسبه لهاد لي بوكل 1400 درهم اللي هي 140 اورو. هاد لاباك 2700 درهم، 54,000 ريال. 2700 dirhams bien 260 يورو. سعيده واش هادو اللي بغيتي ودغيري سمعت ادم حبيبتي 400 درهم، 400 درهم مازال فيها. هذا كيبقى لكم 2900 درهم، 58,000 ريال. سعيده ودغيري داكوغ حبيبتي. شوفي الا انت ديجا صيفطتي لي ياسين في واتساب ولا لا، صيفطي ليه واتساب في واتساب باردون ميساج وهو يصيفط لك لا فوتو ديالهم. ليماج ني با كلير. داكوغ سعيده دوزي الواتساب راه نصيفطو لك لا فوتو ديالو. فوالا كيبقى لكم 2900 درهم اللي هي 58,000 ريال. 2900 dirhams bien 280 يورو، 290 اورو. سي سا لي كريول. داكوغ سعيده الحمد لله عرفتهم. 2900 درهم اللي هي 58,000 ريال. كاين هذا كيبقى 3000 درهم، 60,000 ريال. 3000 dirhams، 300 euros bien 3000 dirhams. 3000 درهم. كاين هذا كيبقى 46,000 ريال اللي هي 2300 درهم. 2300 dirhams bien 230 euros. اي هذا كيبقى 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. جو باس تو دو سويت سور واتساب. داكوغ سعيده جدونك حبيبتي افيك بليزير. لا هاودي 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. 2500. فوالا اي كاين هاد لا باك سا كوت 2600 درهم اللي هي 52,000 ريال. 2600 درهم ou bien 260 اورو. اي فوالا
بون سلام اختي تبارك الله عليك، الله يبارك فيك نزار، ميرسي خويا. غنذكركم بلي بري ديال هادشي اللي انا لابسه لكم هنا، فكيف ما كتشوفوا معايا لابسه لكم اونصومبل زوين بزاف فيه لي بوكل لو كوليي لا باغ اي لا غورميت ديالو. فالونصومبل كامل كيبقى لكم 15000 درهم اللي هي مليون ونص، 15000 درهم ou bien 1500 اورو، 1500 اورو اللي هي مليون ونص. عندنا هاد لا غورميت افينيتي كتبقى لكم 3300 درهم هي، وهذه ديال لانفيني. كاين هذه ديال الخريشات كتبقى لكم 4300 درهم اللي هي 86000 ريال. كاين هذه د العوينه 1400 درهم اللي هي 28000 ريال، 1400 درهم بيان 140 اورو. فوالا. اي بيان سور عندنا هاد لاباك كيبقى 4400 درهم اللي هي 88000 ريال. كاينين هاد لي 3 براسلي كيبقاو 12200 درهم مليون 44000 ريال. كاين هاد لو براسلي 7600 درهم 152000 ريال. و بيان سور هاد لاباك كيبقى لكم 2800 درهم اللي هي 56000 ريال. هذا كيبقى لكم غير 50000 ريال هي 2500 درهم. وما ننساش هاد النجايه اللي كتبقى لكم 8000 درهم اللي هي 160000 ريال، 800 درهم هي 800 اورو. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ما تنساوش ديروا جيم لاباج باش اون فوا كنديروا لايف كتوصلكم اون نوتيفيكاسيون، هكذا كتقدروا تشوفوا معنا كاع لي نوفوتي ديالنا. الناس اللي دائما متبعينا كنبغي نشكركم بزاف بزاف على الوفاء ديالكم، على التتبع ديالكم، على الحب ديالكم، على لي كومونتير الزوينه ديالكم. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار، على امل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع دي زارتيكل جداد. كونوا في الموعد. السلام عليكم.